يعني بشقد تبيع السيارة؟ 10,000 دولار. يعني ايش قد بالعراقي؟ 15 مليون دينار عراقي حجية. ولا كانوا وياي بس 25,000 دينار. لا تقولي له، لا تقولي له، راح ناخذها ارخص، راح ناخذها ارخص. عمو نقدر نشوفها بالاول بعدين نحكي بالسعر؟ اي عادي، شوفوا اللي تريدوه. حجيت تايرات مو زينين، وسخات وسخات. شلون عرفت؟ ما تشوفين لونهن اسود؟ يا الله على الذكاء، هم هيك لونهم يا ذكي. لا تفضحينا، لا تفضحينا. اي عمو هاي ايش قد اخرتها؟ وقلت لكم 10,000 دولار. والله يا اخوي بكل صراحة عندي بس 25,000. 25,000 دولار؟ ولك شنو دولار؟ شنو دولار؟ لا 25,000 دينار عراقي. ولكم صار لكم ساعة هنا واخر شيء عندكم بس 25,000 دينار. يعني اذا ما تريد تبيع قول روحوا منا، روحوا منا، روحوا، روحوا منا، روحوا لك، روح. صار لهم ساعة هنا وعندهم بس 25,000.